أكتوبر من العام 2020 رفع الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب سماعته ليجري اتصالا مهما مع رئيس الوزراء السوداني عبد الله حمدوك. لم يكن حينها اتصالا للسؤال عن أوضاع السودان أو حتى المنطقة، بل كان تحذيرا من ترامب. قال فيه إن مصر قد تفجر سد النهضة الأثيوبي الكبير الذي يشارف مع مرور الأيام على الانتهاء، وفي ذات الوقت يزيد قلق سكان المحروسة يوما بعد يوم من سد عملاق قد يقطع عنهم مياه نيلهم العذب ويعيد العطش لمصر في حالة جفاف لن تشهدها البلاد. تقول إثيوبيا إن هذا السد سيعود بالفائدة على الجميع، وتقول كل من مصر والسودان إنه سيؤدي لعطش بلادهم. تحذر واشنطن من غيمة سوداء قد تحل على المنطقة في حال عدم الاتفاق، وتحاول دول عربية وإقليمية التدخل لحل الخلاف. هو سد لا يشبه بقية السدود. يتحدث العالم عن الخلاف حوله، لكنهم لم يتحدثوا عن الحجم والتصميم المربع له وقصة خلافه القديمة المتجددة. وهنا سنجيب عن كل الأسئلة. سد النهضة، القصة الكاملة. في السابق كانت دول حوض النيل مستعمرات لدول أجنبية، ثم حصلت هذه الدول على استقلالها. أولى الاتفاقيات لتقسيم مياه النيل ظهرت عام 1902، وذلك في أديس أبابا. عقدت حينها بين بريطانيا بصفتها ممثلة لمصر والسودان وإثيوبيا، ونصت على عدم إقامة أي مشروعات سواء على النيل الأزرق أو بحيرة تانا ونهر الصوباط. ظهرت بعدها اتفاقية بين بريطانيا وفرنسا عام 1906، ثم اتفاقية أخرى عام 1929، والتي تضمنت إقرار دول الحوض بحصة مصر المكتسبة من مياه النيل، وأن لمصر الحق في الاعتراض في حال إنشاء هذه الدول مشروعات جديدة على النهر وروافده. حينها كانت هذه الاتفاقية بين مصر وبريطانيا التي كانت تمثل كينيا وتنزانيا والسودان وأوغندا، ويمكن القول بأنها الاتفاقية التي أدت للمشهد الذي نراه اليوم. فقد عقدت لتنظيم استفادة مصر من بحيرة فيكتوريا، وتم تخصيص نسبة 7.7% من تدفق المياه للسودان و92.3% لمصر. إلى الآن لم نأتي للحديث عن سد النهضة، وكلها كانت حول تقاسم المياه حتى أواسط القرن 20 بالتحديد، حيث قام مكتب الاستصلاح الأمريكي بتحديد الموقع النهائي لسد النهضة الإثيوبي، وذلك بناء على مجرى النيل الأزرق. لكن لم ينفذ منه شيء أبدا بسبب الانقلاب العسكري عام 1974 الذي أدى لتوقفه. وما بين أكتوبر 2009 وأغسطس 2010 قامت الحكومة الإثيوبية بمسح موقع السد، وفي نوفمبر 2010 قدم المهندس جيمس كلينستون تصميما للسد ليعاد بذلك إحياء مشروع سد النهضة مرة ثانية. في 31 من مارس من عام 2011 تم الإعلان عن المشروع رسميا، ومنحت الشركة الأمريكية ويبيلد عقدا بقيمة 4.8 مليار دولار دون مناقصة تنافسية، ليضع ميلس زيناوي رئيس الوزراء الإثيوبي آنذاك حجر الأساس للمشروع في 2 أبريل من عام 2011، وأسس مصنعا لتكسير الصخور بجانب قطاع جوي للنقل السريع. وكان من المتوقع أن يشغل أول توربين لتوليد الطاقة بعد 44 شهرا من البناء. اعترضت مصر التي تقع على بعد أكثر من 2500 كيلومتر من السد على بنائه، حيث أن مصر تعتقد أنه سيقلل من كمية حصتها من ماء النيل. وقد عارض ميلس زيناوي ما قالته مصر بناء على دراسة مجهولة. قالت إن السد لن يقلل من كمية المياه في النهر، بل سينظم كمية المياه اللازمة للري. وفي مايو من ذات العام
أعلنت إثيوبيا أنها سوف تشارك تصميم السد مع مصر، وبذلك تدرس مصر تأثير السد على المصب. ما لا يعرفه الكثيرون أن اسم السد تغير عدة مرات، ففي البداية كان يسمى بالمشروع إكس، وبعد الإعلان عنه سمي بسد الألفية، ثم أعاد مجلس الوزراء الإثيوبي تسميته بسد النهضة الإثيوبي الكبير، ليتحول ذلك الاسم فيما بعد للشغل الشاغل لإفريقيا كلها. موقع استراتيجي. يعرف نهر النيل بأنه ينبع من مصدرين، الأول هو النهضة الإثيوبية التي تشارك بنحو 85% من إيراد نهر النيل، وذلك من خلال 3 أنهار رئيسية، هم النيل الأزرق ونهر الصوبات ونهر عطبرة. والمصدر الثاني هو هضبة البحيرات الاستوائية التي تشارك بنحو 15% من إيراد نهر النيل، تشمل بحيرات فيكتوريا وكيوجا وإدوارد وجورج وألبرت. أما سد أديس أبابا فيقع في نهاية النيل الأزرق، وتحديدا في منطقة بني شنقول جوموز، وذلك على بعد نحو 20 إلى 40 كيلومتر من الحدود السودانية، على ارتفاع نحو 500 إلى 600 متر فوق سطح البحر. ويصل متوسط الأمطار في منطقة السد إلى نحو 800 ملي سنويا. ووفق تصريحات خبراء، فإن الاختيار الأمريكي القديم للسد لم يأتي عن عبث، فالموقع من الناحية الجيولوجية غني لكنه مرعب، إذ يقع السد في منطقة تغلب عليها الصخور المتحولة لحقبة ما قبل الكامبري، والتي تشبه في تكوينها جبال البحر الأحمر الغنية ببعض المعادن والعناصر المهمة مثل الذهب والبلاتين والحديد والنحاس، بالإضافة إلى محاجر الرخام. إلا أنه في الحقيقة ليس موقعا مناسبا لبناء سد بهذا الحجم بسبب كثرة التشققات والانخفاضات الأرضية، الأمر الذي يهدد السد دائما. مشروع ضخم. ما بين عامي 2011 و2017 تغير تصميم السد عدة مرات، ففي عام 2011 كان من المقرر أن تستقبل محطة الطاقة الكهرومائية 15 وحدة توليد بسعة 350 ميجاوات لكل وحدة، مما ينتج قدرة إجمالية مجتمعة تبلغ 2505 ميجاوات، مع توليد متوقع للطاقة قدره 128 فارز 15 جيجاوات في الساعة سنويا. في عام 2013 قامت لجنة ثانية بتقييم السد ومعاييره التكنولوجية، حيث ارتفع حجم الخزان عند مستوى الإمداد الكامل إلى 1874 كيلو متر مربع، زاد حجم التخزين عند مستوى الإمداد الكامل إلى 74 كيلو متر مكعب. كما أن السد سيكون طويل القامة، حيث يبلغ ارتفاعه 170 مترا وبعرض 1800 متر، مكون من الخرسانة المضغوطة، وسيكون لها محطتين لتوليد الطاقة الكهربائية، كل واحدة على جانبي قناتي تصريف المياه. وسيحوي خزان السد في النهاية 74 مليار متر مكعب من المياه. أما عن وحدات توليد الكهرباء، فيحتوي تصميم السد على 16 وحدة كهربائية، قدرة كل منها 350 ميجاوات، وهي عبارة عن 10 توربينات من نوع عنفة فرانسيس على الجانب الأيسر من قناة التصريف، و6 توربينات أخرى من نفس النوع على الجانب الأيمن، ما سيجعل سد النهضة في المرتبة الأولى إفريقيا والعاشرة عالميا في قائمة أكبر السدود إنتاجا للكهرباء. ومن المتوقع أن يصل توليد الطاقة السنوي إلى 153 فارز 16 جيجاوات في الساعة. مليارات الدولارات. تبلغ تكلفة سد النهضة نحو 4.8 مليار دولار أمريكي، ومن المتوقع أن تصل في نهاية المشروع إلى حوالي 8 مليارات دولار أمريكي،
وذلك للتغلب على المشاكل الجيولوجية التي سوف تواجه المشروع. الحكومة الإثيوبية قالت سابقا إنها تعتزم تمويل كامل تكلفة السد بنفسها، وذلك بعد اتهامها مصر بأنها تحرض الدول المانحة بعدم المشاركة، وقد أصدرت سندات تستهدف الإثيوبيين في البلاد والخارج لهذه الغاية. أما عن التكلفة التفصيلية للسد، التوربينات والمعدات الكهربائية المرتبطة بها من محطات الطاقة الكهرومائية تكلف حوالي 1.8 مليار دولار أمريكي. وتوضح العديد من المصادر أن التمويل تم من قبل البنوك الصينية، فيما تبقى 3 مليارات دولار أمريكي يتم تمويلها من قبل الحكومة الإثيوبية. ماذا ستكسب إثيوبيا؟ سيعطي سد النهضة الكبير العديد من الفوائد، منها القيام بإنتاج الطاقة الكهرومائية والتي ستنتج بواسطة محطة الطاقة الكهرومائية، ثم ستباع لإثيوبيا والدول المجاورة بما في ذلك السودان. ولبيع الكهرباء من السد سيتطلب بناء خطوط نقل ضخمة، وستتكون مراكز استهلاك وفقد للطاقة مثل العاصمة الإثيوبية أديس أبابا والعاصمة السودانية الخرطوم، وكلاهما تبعد أكثر من 400 كيلومتر من السد، بالإضافة لتنظيم الري في إثيوبيا ودول الجوار بالكامل، وهو الأمر الذي يؤدي في النهاية لتحكم إثيوبيا في مياه النيل بشكل شبه كامل. وذلك لا ينفي أن للسد أضرارا ستلحق بالجميع، وأولهم دولة المنشأ إثيوبيا، فالنيل الأزرق هو نهر موسمي للغاية، والسد سيقلل من الفيضان بما في ذلك 40 كيلومتر من داخل إثيوبيا. فمن ناحية سيقوم السد بالحد من الفيضانات، وهو الأمر الذي تراه إثيوبيا مفيدا لأنه يحمل مستوطنات من الأضرار الناجمة عن الفيضانات. ومن جانب آخر فإن السد يمكن أن يكون ضارا، حيث سيقلل نسبة الزراعة بسبب انحسار الفيضانات في وادي النهر للمصب، وبالتالي سيحرم الحقول من الماء، ناهيك عن تهجير آلاف السكان من منازلهم لبناء السد، وهو الأمر الذي تراه منظمة حقوقية الضرر الأكبر، حيث قالت إثيوبيا إنها عازمة على بناء جسر فوق السد يمر لمناطق سكنية جديدة للسكان المتضررين. لكن في الواقع لم يتم هذا الأمر حتى الآن، ما يعني تهجيرا أبديا أو طويلا لآلاف المدنيين من منازلهم مع مصير مجهول تركوه خلف طوفان سد النهضة الكبير. وبعيدا عن إثيوبيا فإن التأثير الدقيق للسد على دول المصب غير معروف، حيث أن مصر تخشى من انخفاض مؤقت من توافر المياه نظرا لفترة ملء الخزان وانخفاض دائم بسبب التبخر من خزان المياه، إذ أن حجم الخزان يبلغ ما يعادل التدفق السنوي لنهر النيل على الحدود السودانية المصرية. وتؤكد الدراسات أن هذه الخسارة ستنتشر إلى دول المصب على مدى عدة سنوات، وقد ورد أنه بخلال ملء الخزان يمكن أن يفقد من 11 إلى 19 مليار متر مكعب من المياه سنويا، مما سيتسبب في خسارة مليوني مزارع دخلهم خلال الفترة من ملء الخزان. كما ستؤثر على إمدادات الكهرباء في مصر بنسبة 25% إلى 40%. منذ الإعلان عن إنشاء السد أعربت مصر عن قلقها الكبير من انحسار المياه، ودخل الطرفان في مفاوضات طويلة لم يتمخض عنها أي اتفاق حقيقي، وبقي التوتر سيد الموقف بين إثيوبيا من طرف ومصر والسودان من طرف آخر، حتى أقدمت أديس أبابا في نهاية العام 2020 بالبدء بملء خزان السد دون التوصل لاتفاق حقيقي، وهو الأمر الذي زاد من مخاوف دول الجوار ورفع من حدة التهديدات المصرية التي وصلت لحد التهديد باستهداف السد في حال أضرت إثيوبيا بمصالح مصر المائية. ومؤخرا عاد وزير الري والمياه المصري ليعلن استعداد بلاده للدخول في مفاوضات جديدة،
لكن الواقع يقول إن التوصل لحل صعب لجميع الأطراف، خصوصا مع قرب انتهاء إثيوبيا من بناء سدها العملاق الذي قد يقطع المياه عن دول حوض النيل، وفي حال انهياره سيمحي دولا عن الخارطة. وما بين طموح إثيوبيا وتهديدات القاهرة يبقى مصير السد العملاق عالقا بين الخلافات، ولا يعلم أحد ما سيحدث في قادم الأيام، إذا كانت ستدور عنفات السد لتولد الكهرباء أو أنها ستتوقف للأبد دون عمل تحت الضغط المصري.